ليا المسيح الدجال، كل واحد وشنو كيقول. انا كنقول حنا في عهد الدجال، هذا تخمامي. الرسول عليه افضل الصلاة والسلام قال لك عنده عين واحده. انا عفراء كنقول المسيح الدجال انا بالنسبة ليا هو هذا. واش قال الانسان؟ واش داك الشيء مضبوط؟ واش داك الشيء تنقل هو هذوك؟ الله اعلم. ولكن باش غيجمعوا منه الفلوس، ها هما كيديروا تيك توك وكيجمعوا بالفساد. حنا هادشي كنعيشوه، وعنده عين وحده هي كتشوف فينا عليه افضل الصلاة والسلام. واش الرسول عليه افضل الصلاة والسلام هضر بالمجاز؟ راه رسول، واش نتوما لاباس؟ راه منزه، راه عنده وحي مباشر، راه niveau اخر. اش من بعد خامس وبعد سابع وبعد هذاك البعد ديال عليه افضل الصلاة والسلام ما كاينش. هذوك الناس اللي كانوا في ذاك الوقت، الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم، ناس منزهين، ناس ماشي منزهين يعني على الاخلاق، هما رافقوا الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، كانوا مختارين وجاو في ديك الحقبة الزمنية لانهم عندهم une mission de vie. وسيدنا الخضر قرا موسى. عرفتوا شكون هو موسى؟ اكثر رسول تهضر عليه ومن اقوى الرسل. عرفتوا شكون هي موسى؟ شكون هو موسى؟ donc الا لينكينا les choses، كاينه شي حاجة ما مفهوماش، ما راكباش على بعضها.